عندك العيش تخين شويه ومحمل، يبقى هتفتحيه بالشكل ده، هتاخدي الجزء اللي تحت وتلف عليه. انا العيش كان عندي خفيف، فانا مش هفتحه ولا اي حاجه، هاخده زي ما هو كده. وممكن تعملي اي نوع عيش انت عايزاه، انا هعمله بالبلدي. تمام كده، تمام. هدهن بس دهنه خفيفه كده من جوه بالشكل ده. وهناخد كده اللحمه. الله اكبر والعزة لله. بصوا كل اخواتي وحبايبي، هنعدل على الناحيه دي وهنلف بالشكل ده وهنعمل كده، وهنضغط عليه كويس وهنرصه في الصينيه بالشكل ده. جربوا الطريقه دي، حلوه جدا جدا، والصراحه هتعجب ولادنا كتير وهتعجبنا احنا كمان برضه. هنعدلها الناحيه دي، هندهن دهنه خفيفه كده بسيطه كده. تمام تمام. هناخد اللحمه هنفردها بالشكل ده ونلف كده